الام ديالو كتقول لك انا لله وانا اليه راجعون، ما كتبكي ما كدير حتى شي حاجة. الريحة خانزه، انا حداه، الريحة خانزه في الدار. كيدخلوا خارجين سادين بالسوارت وكيخرجوا سادين بالسوارت، ما كيبكيو ما حتى شي حاجة. عادي كتهضري معاه كتقول لك الولد مريض، كتقول لك ها هو عيطوا للبوليس. فاش كتخرج شوية كتمشي كتجي كتقول لك لا ما تعيطوش للبوليس. دابا فاش مات قالت لك لا ما تعيطوش للبوليس، حنا غنديوه وغندفنوه. لا هو ميت قبل ما يموت. حنا طلينا عليه كيرجف، انا مصوراه كيرجف الدري. لا ديك الساعة غنجيو نقولوا ميت. دابا دخل المقدم، انا عيطت للمقدم فاش دخل قال لك مات. المقدم اللي عيطنا قالنا مات. قبل من هادشي كان الدري ديما ريحته خانزه، حنا كنا كنعطيوه الحوايج. لا ولكن هما كانوا سادين عليه، قال لك باش ما يكميش، ولكن سبابو هما. كنت تشم ديك الريحة ما زعما ما تعرف راه هما سبابو. اذا هذه مجموعة من الشهادات كتسمعوا شنو كيقولوا الجيران. حنا نلتزم اكيد نقول ما يحدث، ولكن لا نوجه الاتهامات لاحد. راه ماشي سهل انك تسقط تهمه على شي واحد اللي عارفين بان هذا السيد كان بلي. اذا رجال الامن كيدخلوا على الخط هنا، نحاولوا نقربوكم اكيد من تفاصيل ما يحدث. الا بغاو العائلة يهضروا فمرحبا بهم، ننتظر ما سوف توليه الامور. غنشوفوا الشريف اللي كان الحارس هنا اللي خدينا معاه قبل قليل. الشريف شنو جاو رجال الامن، شنو دخلوا على الخط، دخلوا يشوفوا شنو وقع؟ والله ما نكذب عليك، حنا هنا ما شفنا ما هو، راهم هما رجال الامن هنا، ولكن ما درناش الملاحظة ديال انهم ما قلبوش واش ميت ولا مازال. مازال اخويا. عرفتي دابا كان كيدروكي، قلتي لي قبيلة في ال live. كان كيستعمل الحشيش وهذا. هذا هو. شكرا جزيلا. هذا سمعتوا هذه الشهادات ديال الجيران. حنا نلتزم الحياد وكنقولوا راه في انتظار معرفات بعد اولا واش ميت ولا في غيبوبة ولا ما عرف شنو واقع، في انتظار معرفة ما سوف تؤول اليه الامور. نخليو الرجال الامن يقوموا بخدمتهم، ولكن ما نتسرعوش في اسقاط الاحكام على الناس، ما نتهموش شي واحد الا نعرفوا الحقيقة الكاملة. في انتظار معرفات واش السيد اذا صاحبي حي.